هذه 2025 وهذا النهار الثاني كعامل توصيل ديال Glovo في اسبانيا. بعد ما شديت ال pedido الاول، غادي نشوفوا شحال غادي نربحوا هاد النهار حتى هو. بقاو معنا حتى للتالي. هذا ال pedido الزاوج فيه السوشي. واه السوشي المدير، الناس راه تاكل السوشي بصحتهم وراحتهم. هاكا aprovecharemos. وها هي الفكاله ديالنا هنايا. وحزم الصاك. يا ماري الحديده. جاني في هذا السوبر سميتو سورلي. اول مرة كنعرف واحد السوبر سميتو سورلي، جاني منه pedido بجوج بيتزا. قلت بسكليت لداخل، بغيتش نخليها برا، راكو عارفين ديما attention. هادو الخوت دار بعدا، على الاقل ما غاديش نتمحن وندخل البسكليت. يلا هادشي قدامي هنايا ونعطوا لهم البيتزا ديالهم. ولا ك aprovechar. وهكا نقدروا نقولوا تمت المهمة بنجاح. ارى ال pedido اللي من موراه. وكي تلقى البسكليتات كاع هكا مقاريين، هي بسكليتي هنايا، عرف باللي راه ما كاين لا خدمة لا والو، غير سير للدار وجد لها شي طاجين ولا شي جميلة وكل مع راسك وارتاح حتى الليل. ولي الا كانت شي حاجة، راه كي كيكون نهار عيان راه عيان على كلش، كيكون نهار محرك راه محرك على كلش. ايوا هضر نتايا مع هادي. يلا السويسي هو هنايا مريح، السويسي كي تلقاه مريح صافي عرف ما كاين لا خدمة لا والو، حتى هو كاع فلوس Glovo سبنيول داها. هذا حكي معاكم، السويسي كاع ما كيربح والو، كيف نبار. 5 السويعات ديال الخدمة قدرنا نجيبو فيها 10 اورو. ايوا هذيك هي، كنا نتشمشوا في المغرب ولا نتشمشوا في اسبانيا؟ هذه هي، واش غادي دير؟